مساءكم خير وعافيه حبايب. حاليا متجهين للملعب، مباراة العراق واليمن. متجهين والمعنويات full، متصدرين كاس العالم، صاحبين اللقب بالسنة اللي فاتت كاس خليجي. ان شاء الله full. الفوز عراقي. طونا الملعب طب ومتوازن، طونا الملعب ومتوازن، طونا الملعب ومتوازن، ومتوازن، طونا الملعب. كواليس تصوير. طول الملعب. زين، طول الملعب. ارجع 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 ارجع. عباس، ايش وقت ترجع؟ كواليس فيديو. ارجع عباس. سجاد، اخذ توقعاتهم. تعال واثق لعبه ان شاء الله. ايه. اصعب لعبه للمنتخب، والله العظيم اذا فزنا بهاي اللعبة عندي تفاؤل كلش قوي ناخذ البطوله. يا الله. ان شاء الله 3-1. ان شاء الله. اي. انور، ايش تتوقع اليوم النتيجة؟ ان شاء الله 2-0 للعراق. ان شاء الله. بطوله بالجيب. انا اقول 1-0 يا للعراق. استاذ علي. 0 للعراق. كل التوفيق للمنتخبين ان شاء الله. احنا ما ان شاء الله. ايش قد حبيبي؟ طول الملعب، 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 طول الملعب. الله شباب، هسه بسياراتهم الملعب. صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله، وهسه متوجهين للملعب، ويا رب الفوز عراقي. كتبوا لي توقعاتكم كلكم، كلكم متابعين بالسناب، كتبوا توقعاتكم النتيجة ايش قد تخلص بين العراق واليمن، وان شاء الله الفوز عراقي ان شاء الله بحيل الله. طبعا هسه وصلنا الملعب، هذا هو الملعب شوفوه، بس ماكو جماهير عراقية للاسف، يعني قليل كلش، بس انا وكريم حواس باعوا. بس احنا راح نشجع. بس احنا قبال الملعب. حسين وبالغيره. اللاعب رقم 24 آدم طالب، وآخر لاعب 26 لوكاس سرحادو. لوكاس سرحادو. فيما يلي تشكيلة منتخب اليمن. And that is your starting lineup for Team Iraq. ويا صلوحي ممتع. على قناة الكار. ايش اللي صار؟ ايش اللي صار؟ اها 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 يا سلام يا سلام يا سلام، هلا هلا هلا. كله بالروح بالدم يا عراق، بالروح بالدم. نفديك يا عراق بالروح بالدم، نفديك يا عراق بالروح. ها واحنا اللي اسسنا الملعب. واحنا نلعب، احنا اللي اسسنا الملعب، واحنا نلعب. طبعا الاعلام الجميل صلوحي، شكرا حبيبي. منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد. عم هذا الولد اجينا حتى ما متريقين، ما قصرت، باس عصاير كاكاو. ايش قد بالسوق دخيل الله يا حبيبي بدور عمرك، الله يزيدك يا حبيبي. عليكم السلام ورحمة الله. اعلامينا الجميل. حبيبي حبيبي حلاوي يا غالي. التقينا وين؟ روسيا. بالدوحة. واليوم نلتقي بالكويت. اليوم بالكويت. يا حبيبي، سعيد منورين. بشوفتك طول عمرك. انتم اهل الدار، احنا ضيوف. نعم، عاصي ما قصر حبيبي. عليهم صباح بعد بحيله، هيل عليهم هيله، صباح بعد بحيله. طول عمرك، الله يديمك ان شاء الله يا حبيبي. الاخرى امجد عطوان في الاستلام، زيد تحسين، هذا اللاعب الذي قال عنه كاساس يستحق ان يلعب في الدوريات الاوروبيه. تلعب الكره بايش وسط الملعب. وين شفته بقى؟ حبيبي شلونك عمري؟ شو اخبارك؟ والله انا مشتاق لك. شنو التحضيرات؟ الامور طيبه والعدد قليل، جايين بس النخبه، الناس المرتبه، الشخصيات الحلوه، واكو ناس هم شخصيات حلوه مرتبه وما قدروا يجون بسبب انه عندهم اعمال او مثلا نهايه سنه وهاي ومعذورين، بس الاجواء كلش حلوه، نفس الاجواء اللي عشناها بقطر وتخبط. انا بارك لك. هذا vlog على اليوتيوب، بارك لي، توثقت على سناب حبيب قلبي، شكرا جزيلا لك وللناصريه. انا بالكويت وبالهوسي. تعال يمنا، تعال جابر الاحمد. هذا الشخص قال لي اشتدك على نزوه. والله واحد على واحد، الله شاهد. عطر نزوه الصراحه. واحد على واحد والله. الله يحفظك. طول عمرك حبيبي. هذه صوره هذه. يلا يا يلا. هذا جلال الله، هذا العرين، هذا تلعب الكرة زيد تحسين مرة أخرى، ينظر يحاول. عافيه. جاسم حسون في الاستلام. ايه يا حسون. زين علي. عليهم هيله، صباح بعد بحيله. طول عمرك، الله يديمك ان شاء الله يا حبيبي.